السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم غنصاوب معكم واحد الحليوه خفا جربا اقتصادية، كتجي لذيذة وزوينه، تاخذوا بها قهوتكم ديال العشية ولا تقدروا تعطيوها لوليداتكم مع الصباح، علاش لا، في الفطور. اقتصادية زائد انها صحية. هاد الحليوه انا راه ما كتخطانيش. درت واحد المارغرينه وغادي ندير جوج كيسان ديال السنيده، غادي ندير بنفس الكاس غادي ندير جوج كيسان ديال الزيت. يمكن لكم تعبروهم بزلافه، يعني ديروا جلافه زيت وجلافه سنيده. يمكن لكم ديروا جوج كيسان ديال الزيت وجوج كيسان ديال السنيده، كيبقى لكم اختيار. وغادي ندعكو هادشي مزيان، حاولوا ندخلوا هذيك الزبدة نلبسوها مع هذيك السنيده والزيت. المهم نحاولوا نخلطوا داكشي مزيان بلا اي تعقيدات، يعني سهلة مهله. هنا درت واحد المعلقة ديال القرفه، كتبقى اختيارية، ولكن راه المذاق كيجي رائع. ما نقولش لكم واش كتكون طيب، راه الرائحة كي كتولي في المطبخ رائعة ما يقولش لكم. وعندي هنايا البيض، عندي 5 الحبات ديال البيض، ودرت واحد الكيس ديال الفاني. غادي ندير معكم واحد الكاس ديال الكاوكاو اللي كيكون مهرمس. غادي ندير جوج اكياس من 3 اكياس من الخميره، او لا ديروا غير جوج، كيبقى لكم الاختيار، يعني ما ديروا جوج ولا 3 على حسب. صافي هنا غادي نحاول نخلط كلشي، يعني بدون تعقيدات. دير البيض، سبق هادي، دير هادي، وخر خمارة، راه النتيجة كتبقى رائعة وكتبقى نتيجة وحده. صافي غنبقى ندير في الطحين وانا كنخلط حتى كنجمع الخليط ديالي كامل، كنحصل على واحد العجين اللي ما تكونش قاصحة وما تكونش يعني رطبه بزاف، يعني راه عينكم ميزانكم. غادي نديرو كويرات ومن بعد غادي نشتو في اللاطه ديالنا وغندخلوها للفران. كنسعلو الفران من الفوق ومن التحت. صافي من بعد ما غطيب لنا هاد الحليوه غادي نديروها في سكر glacé، وغادي نحتفظوا بها في شي سوبيره ونبقاو ناخذوا بها قهوتنا ديال العشية، ولا نقدموها مع الصباح، علاش لا، مع كويج ديال اتاي. المهم على حسب الرغبة ديالكم نتوما. شي حاجة لي صحية يمكن لينا ناخذوها هكا. يمكن لكم تضيفوا زنزلان، يمكن لكم ديروا اي هكا مكسرات عندكم، زبيب، ديروا شوية ديال اللوز، الكركاع اللي عندكم ضيفوه. هنا انا كان موجود عندي غير كاوكاو درتو، حيتاش انا هاد الحليوه راه ما كتخطانيش نهائيا، يعني كتسالي كنولي نديرها. نتمنى يعجبكم الفيديو وتبقاو في امان الله. انا غادي نخليكم مع الفيديو البنات، نتمنى باش يعجبكم. باي باي.